حياكم الله مشاهدينا الكرام، واهلا بكم بحلقة عن القصف التركي ورأي الشارع العراقي، تحديدا من منطقة الدورة. ابقوا معنا. السلام عليكم. وعليكم السلام. ما هو تعليقك ورأيك كمواطن يعني بالقصف التركي على شمال العراق؟ يستاهلون. يا هم اللي يستاهلون. هاي مو قناة الشرقية؟ لا، مو قناة الشرقية. مو قناة دجلة؟ لا يابا. عاد يا قناة؟ هاي قناة النجباء الفضائية. نرفض ونستنكر الهجوم الغاشم، وكلا وكلا للقصف. احسنت، بس قل لي يعني من رخصتك، ليش سألت على القناة؟ مو الشرقية دائما يلتقون بي، وربك بكارت ابو الخمسة حتى على ابوي احكي، ومرة انطوني معجونية حتى دجاجتي شقيتها. يعني تفضل، شكرا لك، شكرا، وصلت. مشاهدينا الكرام، نلتقيكم بحلقة جديدة، في امان الله. هسه ماكو كارت شي؟ تفضل، روح منا، روح. قل لي ايش قد يوميتك؟ والله يوميتي 30,000، ويا البخشيش توصل 150، مرات 200، بس مو شي هسه، مو مثل قبل والله. تفضل، يعني 200,000 يومية معناها شهريتك 6 ملايين، هسه قول عم 3 ملايين، بعد شو تريد؟ يابا يلا نلحق، ايجار مليون او سحب 150. لا تأجر شقة، لا تأجر فيلا، أجر لك بيت حالك حال، اليومية 10,000.